هنتكلم على فيتامين النهارده يعتبر من اهم الفيتامينات اللي لازم نهتم بيها. نقص الفيتامين ده في جسمنا بيسبب مشاكل كتير جدا في الجهاز العصبي، وكمان بيسبب مشاكل كتير جدا لو الست حامل. يعني هو اصلا يعتبر من الفيتامينات الرئيسيه للحوامل. الدكتور دايما بيكتبه للحوامل لانه مهم جدا لصحه الجنين. ايه هو الفيتامين ده؟ فيتامين بي 12 يعتبر من اهم الفيتامينات اللي لازم نهتم بيها. ايه هو فيتامين بي 12؟ ايه هي اهميته؟ ايه هو المصادر بتاعت بي 12؟ وايه هي الاعراض اللي اعرف ان انا عندي نقص فيتامين بي 12؟ ومين هم الناس اللي اكتر عرضة لنقص فيتامين بي 12؟ كل ده هنعرفه في حلقة النهاردة، فيلا بينا نشوف. اول حاجه خلينا نعرف سريعا كده ايه هو فيتامين بي 12. فيتامين بي 12 ليه اسم تاني اسمه كوبالامين، جاي من التركيبه بتاعته من تركيبه اسمها تركيبه كوبال. زي ما قلنا في المقدمه يعتبر من اهم الفيتامينات لجسم الانسان. كمان يعتبر من الفيتامينات اللي بتدوب في الميه مش بتدوب في الدهون. ده غير ان الجسم كمان مش بيخزنه، فيبقى لازم ناكله من مصدر خارجي او من السبلمنت، المكملات الغذائيه او المالتي فيتامينز اللي بناخدها من بره. تاني سؤال معانا، وايه هي اهمية بي 12 او ايه هي اهمية فيتامين بي 12؟ اول حاجة فهو مهم جدا للجهاز العصبي، يعتبر من الحاجات الرئيسية جدا للجهاز العصبي. لو اي حد العصب عنده ضعيف دايما يقولك روح خد حقنة بي 12 او خد حقنة عصب اللي هي بي 12. تاني حاجة فهو مهم جدا لتكوين كرات الدم الحمراء. تالت حاجة فهو مهم لتصنيع مادة الدي ان ايه في الجسم. تالت سؤال معانا ده سؤال مهم طبعا، ايه هي فايدة بي 12؟ اول حاجة فهو مهم جدا للحوامل لان هو بيحافظ على الأجنة من التشوهات والضعف اللي بيكون موجود للجنين. ده غير ان هو بيساعد على تكوين الجهاز العصبي للطفل، وكمان ضعفه او قلته ده خطر جدا على الست الحامل، ده ممكن يؤدي لا قدر الله لاجهاض الجنين. فبي 12 مهم جدا للحوامل. اي ست حامل هتلاقي الدكتور بتاعها كاتب لها على فيتامينات بي 12. تاني حاجه فهو مهم للاعصاب زي ما احنا قلنا. وتالت حاجه فهو مهم لكرات الدم الحمراء، بمعنى كده ان هو مهم للناس اللي عندهم انيميا. الناس اللي عندهم انيميا معنى كده ان هم عندهم نقص فيتامين بي 12. رابع حاجه فهو مهم جدا للجلد او لصحه الجلد والشعر. وخامس حاجه فهو يعتبر برضو مهم لحالات الاكتئاب وتحسين المزاج. يعني الناس اللي عندها اكتئاب وبتاخد ادوية مضادة للاكتئاب، مع ان الادوية دي غلط اصلا، هتلاقي فيها ممكن يبقى مكون من مكونات الادوية دي بي 12. فبي 12 يعتبر مهم جدا لحالات الاكتئاب وتحسين المزاج. سادس حاجة معانا فهو مهم جدا للعظام او لهشاشة العظام. وسابع حاجة واخر حاجة فهو مهم جدا لعضلة القلب. فزي ما احنا شايفين فوائد بي 12 مهمة جدا لأجهزة الجسم كلها، سواء للأطفال سواء للحوامل سواء للشباب سواء للكبار. فهو مهم لجميع أعمار السن تقريبا. رابع سؤال معانا، وايه هي علامات نقص بي 12؟ يعني انا دلوقتي اعرف منين ان انا عندي بي 12، او ايه هي العلامات اللي تظهر عليا انا عشان اعرف ان انا عندي نقص في بي 12؟ اول حاجه فاللي عنده نقص في بي 12 دايما بيحس بشكشكه او تنميل في اصابع اليد. يعني دايما تحس كده ان في شكشكه في الاطراف بتاعه الايدين او تنميل بسيط. تاني حاجه بيبقى فيه شحوب او اصفرار في الوجه، دي ناتجة عن الكرات الدم الحمراء اللي بتبقى موجودة في الجسم أصلا هشة مش قوية. فكرات الدم الحمراء دي بتتكسر لمادة اسمها بايلوروبيك دي لونها أصفر، فلما بتتكسر لبايلوروبيك بيبقى فيه اصفرار في الوجه نتيجة عن تكسير كرات الدم الحمراء لمادة البايلوروبيك الصفر. تالت حاجة طبعا بيبقى فيه ضعف وكسل باستمرار أو أنيميا. رابع حاجة دايما اللي بيبقى عنده ضعف في بي 12 بيحس بصعوبة التنفس أو دايما مخنوق. خامس حاجة الناس اللي عندها ضعف في بي 12 بالذات الناس الكبيرة بيبقى عندهم مشاكل في الاتزان، دايما بيبقى في حالة من التوهان أو عدم الاتزان، ده بيبقى دايما بتظهر عند الناس الكبيرة شوية. سادس حاجة دايما بتحس بإمساك وفقدان شهية، مبيبقاش عندك أصلا طقطان للأكل أو مبقاش عايز تاكل. سابع حاجة دايما بيبقى فيه قرح في اللسان أو في البق يعني. واخر حاجة دايما بيبقى فيه تقلبات في المزاج او الاكتئاب زي ما احنا قلنا. كل دي علامات لنقص فيتامين بي 12. انت لو جيت خدت بالك كل ما بتمشي في الحلقة بتكتشف ان بي 12 مهم جدا للجسم، فلازم نهتم بيه لان يعتبر من اهم الفيتامينات اللي لازم نهتم بيها. طيب ايه هما اكتر ناس عرضة لنقص بي 12 في جسمهم؟ اول حاجة الناس اللي هي كبار السن، طبعا لضعف المناعة او لقلة الفيتامينات اللي بياخدوها، فيعتبر بي 12 من الفيتامينات اللي ممكن اكتر ناس يبقى عرضة ان هما تنقص عندهم هما كبار السن. تاني ناس برضو يعتبروا من الناس الاكتر عرضة الناس اللي بتعمل عمليات جراحية عشان تقلل الوزن او تقليل السمنة، ده يعتبر من الناس اللي ممكن برضو
تتعرض لنقص في بي 12. تالت حاجة وهو مرض او الناس اللي عندها مرضى السكر، وده بسببه اعتقد الادوية اللي بياخدوها عشان يعالجوا مرض السكر بيقلل او بيضعف فيتامين بي 12 في جسمهم. رابع ناس عرضة برضو لنقص فيتامين بي 12 هم الناس الفيجن النباتيين، اللي هم الناس اللي ما بياكلوش اي اكلات حيوانية، بياكلوا نباتات بس. دول يعتبروا ما بياخدوش اصلا فيتامينات كاملة او ما بياخدوش بي 12 من الاكل، ممكن ياخدوها من السبلمنت بره، بس يعتبر من الناس الاكثر عرضة لنقص فيتامين بي 12. ايه هي الجرعة المناسبة لفيتامين بي 12؟ ده بيبقى على حسب العمر. هيظهر قدامك دلوقتي على الشاشة صورة فيها كل عمر والجرعة بتاعته. لو طفل اقل من سنة ليه جرعة معينة، لو اكتر من سنة ليه جرعة معينة، لو شاب مراهق ليه جرعة معينة، لو شاب كبير بالغ ليه جرعة معينة، لو الست ليها جرعة معينة خالص، لو حامل او مرضعة ليها جرعة معينة. كل سن ليه جرعة معينة من فيتامين بي 12. هسيب لكم الصورة على الشاشة، تاخدوا سكرين شوت او تشوف انت في انهي فئة عمرية وتعرف الجرعة الاساسية بتاعتك من فيتامين بي 12. اخر حاجة معانا في الحلقة ايه هي مصادر بي 12. من اهم المصادر لفيتامين بي 12 الحاجات البحرية زي الكافيار، زي التونة، زي السمك، زي المحار. المحار يعتبر من اكتر الاكلات اللي فيها بي 12. من ضمن الحاجات برضو اللي فيها بي 12 البيض فيه برضو بي 6 وبي 12 دول للاعصاب. الألبان ومنتجات الألبان كلها، سواء الألبان كلبن أو كجبنة. وطبعا تعتبر السردين لأن هي من الأكلات البحرية فبرضو مليانة بي 12. والكبد والكلى للحيوانات عموما، الكبد أو الكلى برضو مليانة جدا ببي 12 خصوصا الكلى. وآخر حاجة معانا هي الكورن فليكس للأطفال. الكورن فليكس بيبقى مليانة ببي 12 لأن دايما معظم اللي بياكلوا الكورن فليكس الأطفال، وإن كان الكبار برضو اللي هو أنا برضو، بس اللي بيحبوه اكتر الاطفال لان اشكاله بلبن وبتاع بيبقى فيه مليان بي 12. لان الدكاتره كلهم او العلماء او المتخصصين الغذاء نفسهم عارفين اهميه بي 12 لجسم الطفل وجسم الانسان عموما. بس كده، هي دي حلقه البي 12. لو عندك اي استفسار اكتبه لي في الكومنت هرد عليه. ولو عايز تتدرب اونلاين خش على لينك الانستجرام هسيبه لك في الديسكريبشن تحت، اكتب لي في مسج اونلاين كوتشنج، هبعت لك الرساله وهبعت لك الديتيلز اللي مناسب معاك، وهسالك شويه اسئله وترد عليا، وعلى اساسه هحدد لك نظام غذائي تمشي عليه ونوصل للتارجت اللي انت عايزه. ودمتم في رعاية الله.